البنات الزوينات، هذه هي الكيكه ديالي اللي شاركت معكم، ثلاثة الطبقات. دابا حيت ما يمكنش ليا نقلبها، غادي ندوز نقطع معكم واحد الطريف. بسم الله. تزيين تيبقى على حسب الذوق. انا زينتها بهاد، زينتها بالليمون والنعناع. كل واحد يزين باش بغا. تزيين تيبقى على حساب الذوق. ها هي كيفاش جات هانتوما، يا سلام. جات فنه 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 فنه. هانتوما واعرة، هانتوما هي بجوج بيضات. داك فيها المذاق الفاني، مذاق الحامض، يا سلام. وشوفوا كيفاش جات من الداخل، يا سلام. بصحتكم وراحتكم. الى عجبكم هذا الفيديو كما قلت لكم ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم والكومونتيرات الزوينة ديالكم. شكرا يا اغلى احلى متتبعين. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم، تنتمنىكم تكونوا بالف خير وانتم تتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم عندي فيديو جديد غندير معكم سميتها الكيكه، واحد الكيكه. المهم عندي هنا جوج بيضات، عندي كاس مع مرش ديال السنيده، ساشيات الفاني، شورت الليمون، برتقال، كاس ديال الزيت مع مرش حتى هو، كاس الا ربع، وكاس مع مرش ديال الحليب. وغادي ندوز نطرب هذا الشيء ونرجع معكم. بعد ما طربت هذا الخليط غادي نضيف عليه ساشيه الكاكاو، وغادي نضيف الطحين، غادي ندير كاس ديال الطحين. هذا راه صغيور بحال قلتي جوج، هذا قلتي كاس ديال العنبه، هذا بجوج. غادي ندير الخميره، عندي باكية ساشيه ونص ديال الخميره، هادو كانوا عندي بقاو ليا، وهذيك راها كانت عامرة. غادي ندوز نطرب هذا الشيء ونرجع معاه. بعد ما طربت هذا الشيء الشوكولاط مع سميتو الكاكاو مع داك، غنزيد معلقه الخل، شيشة الملحة كاع ما درتها، دابا غادي نحيد هذا الطراب وغادي نزيد شوية في الطحين وندير هذاك اليدوي. ديري الطراب اليدوي شوية، درت واحد شوية بحال درت كاس ونص البنات ديال العلبة، كاس ونص. واحد المعلقة. دابا انا ماشي علاش الفران راه بارد، غندخل الكيكه ديالي حتى اللي غادي نديرها 3 طبقات. غادي راه ما غاديش هي تجي عالية حيت انا بغيت نديرها 3 طبقات باش غادي نديرها ان شاء الله. درتو كلشي ما نخليو حتى شي حاجة، انا ما عزيزش عليا الصراحة خلي النصف. صافي دابا غندخلها للفران ونخليها واحد 30 دقيقة ولا ما تخرج. نوجدها واحد الكاس ديال الحليب بعدا فيه نص كافي ونخويه عليها، ومن بعد ندير ليها الطبقة الثانية. غادي ندوز دابا نصيب الكريمة لهذيك الكيكه الطبقة الثانية. عندي هنايا الحليب وعندي معلقه ونص ديال السنيده، عندي واحد المعلقة ديال النشا، معلقه نص اللي بقات عندي. غادي نخلط هذا الشيء مزيان. غندير هاد 2 معالق الحامض، عصير الحامض، وغادي نديه فوق البوطه حتى يعقد ونرجع معكم. البنات الزوينات والله الا نسيت صحابني كاع ما تنصور، وحق الله العظيم خرجتها من الفران وخويت عليها كاس الحليب فيه نص كافي ونسيت، والله العظيم الا نسيتها. انتم بقيت كاع ديك الطريفات ديال الحليب انتم، حيت الحليب خويتو عليه بارد. دابا غندوز نصايب الكريمة ديك الطبقة الثانية زعما. دابا بعد ما صايبت عقدات ليا الكريمة ديالي، انا درتها بيضة هادي، غادي نخويها على هاد الكيكه، وباقا غندير ليها الطبقة الثالثة بالليمون، هذيك غادي نديرها بالليمون. صافي غادي نخليها دابا حتى تبرد عليها وندوز ندير الطبقة الثالثة. البنات الزوينات غادي ندوز دابا ندير هذيك الطبقة الثالثة بالفلو. عندي هنايا عصير الليمون، عندي sachet ديال ال flan ديال الشناوه هذه، عندي 2 معالق ديال السكر، وغادي ندوز نحرك هذا الشيء على البارد وندوز نديرو فوق البوطه حتى يغلي. وندير ها هي هذيك الكريمة، هذيك الطبقة اللي درت هي جمدات، ها هي غادي تغلى ليا هذه وندوز نخويها عليها. البنات الزوينات بعد ما دخلتها الفريغو درت واحد شوية وصافي، جمدات شوية وصافي باش نخوي عليها هاد ال flan هذا. هانت ديروا هاد المعلقة هكا باش ما تحفرش لينا. الطبقة هذه هي اللي غادي تعطى واحد اللوين بعدا مزيان، فتح الشهيه، حيت ما غاديش نقدروا نقلبوها. درت انا هاد ال moule هذا، درت ديك الطبقة الاولى بالشكلاط، هذيك الكيكه، ودرت هذيك الكريمة البيضاء بالحامض والنشا والحليب. دابا غادي ندوز نزينها بواحد شوية الليمون، قطيعة ديال الليمون. تزيين تيبقى داكشي على حسب الذوق. البنات الزوينات، بعد ما درت لها ديك الطبقة الثالثة ديال ال flan، ها هي قبطات راسها، غادي ندوزو نزينوها هكا، ونديروا لها شوية تزيين بسيط. نزينها بشوية الليمون حيت درناها بالليمون. البنات الزوينات، هذه هي الكيكه ديالتنا. غادي نخليها حتى تبرد مزيان، عاد ندوز نقطع معكم واحد الطريف. نتلاقاو في التقديم ان شاء الله. البنات الزوينات، هذه هي الكيكه ديالي اللي شاركت معكم، 3 الطبقات. دابا حيت ما يمكنش ليا نقلبها، غادي ندوز نقطع معكم واحد الطريف. بسم الله. تزيين تيبقى على حسب الذوق. انا زينتها بهاد، زينتها بالليمون والنعناع، كل واحد يزين باش بغا. تزيين تيبقى على حساب الذوق. تيبقى تزيين قلت لكم البنات اختياري. ها هي كيفاش جات هانتوما، يا سلام. جات فنه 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 فنه. هانتوما واعرة، هانتوما هي بجوج بيضات. داك فيها مذاق الفاني، مذاق الحامض، يا سلام. هذه هي الكيكه ديالنا. الى عجبكم هذا الفيديو هذا، خلوا لي like زوين و commentaire زوين، ما تبخلوش عليا اللايكات ديالكم والكومونتيرات الزوينة ديالكم. هذه الكيكه ديالنا كيفاش جات، هانتوما شوفوا كيفاش جات من الداخل، يا سلام. بصحتكم وراحتكم. الى عجبكم هذا الفيديو كما قلت لكم، ما تبخلوش عليا بلا like ديالكم والكومونتيرات الزوينة ديالكم. شكرا يا اغلى احلى متتبعين، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله باذن الله.